يعني احنا معانا دلوقتي قدرنا ان احنا نتوصل لسيادة مدير امن بورسعيد اللواء سيد جاد الحق. سيادة اللواء انا برحب بحضرتك يا فندم. الوقت لغايه دلوقتي كده. سيادة اللواء. الو سيادة اللواء برحب بحضرتك في الحياة الان. اهلا بيك يا فندم. سيادة اللواء يعني عايزين نطمن من حضرتك على ماهية العبوة الناسفة اللي انفجرت وسط 3000 متظاهر ونتج عنها مجموعة من الإصابات. هو حاليا خبير المفرقعات بيفحص على اساس نشوف صوت الانفجار ده سببه ايه. ده صح. يعني ما اقدرش اقول لحضرتك الانفجار ده سببه ايه الا بعد فحص خبير المفرقعات. تمام. حضراتكم هتتعاملوا ازاي مع الموقف؟ احنا متواجدين دلوقتي في المكان. المتظاهرين اللي موجودين شافوا الواقعة نفسها وبيتم فحص الاثار اللي موجوده من الشيء اللي انفجر ده. هل في عدد مصابين واضح سيادة اللواء؟ طبعا. يعني حتى الان في متوفي وفي 5 مصابين. متوفي وخمسة مصابين. سيادة اللواء حضرتك تعاملت ازاي مع الغاضبين والثائرين والمتخوفين من وجود عبوات ناسفة؟ يعني حضرتك قلت لهم ايه؟ احنا مع الناس وموجودين عشان الناس وبنأمن الناس وبنحمي الناس ومنتقلين بنفحص المكان على اساس نعرف اساس الكلام ده ايه والناس كلها تبقى عارفه. وانا بكلم حضرتك واحنا في وسط الناس. تمام. احنا طبعا بنتابع الصورة مباشرة من بورسعيد لما حصل الانفجار. سيادة اللواء يعني هل في أي دلائل أو إشارات بتشير؟ نعم. خشت ان تواجه حاجه ثانيه وتعمل منطقه عزل في المنطقه اللي بتتفحص دي. تمام مع حضرتك سيادة اللواء. ايوه فندم. سيادة اللواء يعني ايه الرسالة اللي حضرتك حابب توجهها دلوقتي في الموقف ده؟ لا احنا بنقول للناس تهدى واحنا الاجراءات كلها هنتخذها دلوقتي والناس كلها هتعرف السبب ايه والظروف ايه وهنكمل بقى بعد كده فحصنا ولو كان انسان متسبب هنشوف هو مين. تمام.